قررنا هسه نسوي تحدي، ساعة ب2:30 بالليل، والشباب يردون يشوفون حظهم. هذا التمساح وهذا الميز. نبلش بالتحدي اخي. ها، انت وحظك، ها. انت وحظك تدوس. تريدون انا هم اشترك وياكم؟ لا لا. لا اشترك، لا اشترك. يعني نطقك حيل. تطقوني؟ والله. شنو حيل؟ هي حالك من حالنا، شلون نطق الطنطق. okay، انا اشترك وياكم. يلا. يلا، انا سيد سيد واقدم الهاشمي. يلا، هسه يلا يبلش اول واحد. اول شيء. انا راحت حساني احمد راحت. اها، يو يو يو. مو دوري. لا، دوري. اول واحد انت. ما داسه دستها والله. يلا زرزور. وجد وجد. دوري. يلا دوري. احنا بقى والله ايش قد؟ أربعة. أربعة. خمسة. عبرت عبرت. لا، هيك خليها واضحة. لا لا، خليها واضحة. يلا. جيب لي صمونه. ما بيها شيء. ما في اشياء، انا هسه يصير فيها نفس الشيء، انا نفس الشيء. تبطل، روح بطل. بطل؟ ما تاخذ ثارك. ذلك لو تبطل. ما بطل. يلا يلا، هسه انا اول واحد. انا ما يلا. احمد، ضغطه واحده، لا تاخر. يلا. تاخرت. جيبه، يلا بالزرازر. الي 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 الي. سيد، لا تخبر عليك، حالك من حالنا. اي اي اي. صور لي وتقول لنا بطلت عباس الحيك للبصره. يا بالك. يلا زرزور. حساني هالمرة بالمقلوب. خطية، لا تفائل بالخير. والله وياك. اخ اخ اخ، الف رحمه على والديكم، والله هاي السفرة بس ونسه، يعني ماكو هيك تونست. تعال. ها. تعال. هسه ما يعجبك؟ تاخذ ثارك لو تبطل. يا حدي. ايه، تاخذ ثارك ولا تبطل؟ هو ماكو شيء. المطين ما يخاف من المطر. انا اول. يلا بلش. اوقف اوقف اوقف. سيد سيد، تعال صور، تعال تعال. طيب المشتاق. تعال تعال تعال، جيتك جيتك، ما ابي شيء، حق الله. يا ولد، عم العم. حق الله، انا لازم ادور حق الله، انا مبطل. انا من بطل. اخ ابوي. حساني. ضاج مني. والله زرزور والله. سعيد. شنو هاي ابن العم؟ تحدي ربك طلع حدي. صورة ردنا، صورة قوية يا أخي. والله ما اسوي كذا يا اخي انت. خطية السيد اليوم. والله خل اشوف حساني. صار انا هواي شوي. قبل بس انا فزت عليك الساعة، مو انا غبن. اي، والعباس صادق ودعت امي. وحسان صار فيه. مخبز. عجينة والله. يا عجينه، قلنا لك تشترك وافقت، ما لنا علاقة، ليش تضبط عليه وتفخر؟ يلا جاي نظفت وصدق. بعلي ترى عجنك. صار طبعا. طبعا حسان يزعل على السيد، قال لي ليش تذبني هاي الذبه الاخيرة؟ انا ما انسد على صبعي. اي ما انسد حق الله، وانا رجال هم مظلوم احب اناشد. ليش؟ لان انا هم ما خسرت. هو شنو قال؟ قال بطلت، ذاك قال بطلت، جاي اروح سمعت حسن قال شابقت عليه، افتريت رجعت، بس هو ما شرد. ما قلت بطلت، قلت بقت عليه وتريد تقوم، فانا رجعت لك. غسل لي. بعد انا يجوز الطحين سداناتي وقمت ما اسمع. اي ورا ورا. لا انا ما لي ذنب. ها انا قلت لكم ما اشترك من البداية. بعد صار بيهم. يا بس صرنا عجين، خلينا نغسل. شنو صار السيد؟ شنو صارت؟ تعال خليه يغسل لنا، تعال. استحفظ بعدين. يلا حسان يلا. اي هاي يتحمل شغل. ما متفق وياه. يقول له ما متفق وياي. انا قلت لك ذيك سولف. جاك جاك جاك. لا ما عندي غير البيجامه ارجع بيها البصرة. ارجع. ارجع الكوري. وانت لا لا يلا لا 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 يلا يلا يلا. يلا. هذا خالي احمد. ها؟ يلا. لا مال حسان. مو على بطلوني صفح، لا تفتر قبالي، هسه اقول له صفح يفتر قبالي. لا والله وصفي وهيك. حسن يلا هسه تمام، لا تروح من هناك. اتحرك انا احرك راسي راسي صفح ولا يا ما بعد بعد ملابسك صار بيهن. هسه ايش مالنا؟ لعبة تصوير بتاع هو صح يصور كل شيء. حتى تحديك صار هيك. بحال بحال. عباس مشتاق والعباس سلمت بيدك، بعد ما لي علاقة انا، مو تقول بس ولا قول. خليني اسولف وياك، اعطيني فلوس. انا بعطيني فلوس. ابويا صلى لهم. يا عباس ايش بيك؟ ما احسن حلك سير ايش بيك؟ هو شنشل شنشل، احنا مشنشل، احنا مشنشل. سيد كريم انت سيد. سيد مع الاسف عليك انت كرم كرم. الكرم شجاعة، انت شجاع، انت شجاع. احمد ها شوف خليني اقول لك شغله. اخذها من مشتاق انا. انا. احكي وياك من عالم باوع العالم باوع فرن. إيه. باوع العالم شلون تموا تلطف. يلا سيد ما الدعاء. اطقك بالعباس. يلا ارجع عم مشتاق، ارجع عم مشتاق. اخوي اشتكي للامنيه والله. ارجع عم مشتاق. نقالي وين؟ خلنا نطمن اهلي. ايه ولا تخابروني يقولوا لي شنو؟ شنو؟ يدورون بالمستشفيات هسه انا بس علي. سيد رحمه لوالديك، بس رحمه لوالديك. لا لا سيد طيب فلوس. هسه بعد هالموضوع حلو بيناتكم، انا في مال الله فدوى اروح لكم حبايب قلبي. صباحا على خير. اضحك راح يبيع الساعات. هم ما يسدن، هم ما يسدن، هم ما يسدن، هم ما يسدن. لو تاخذ يمكن. هذا هو سيد نروح ننام. هذا هو. صار لك ساعة تقول لي انا ماني واطيح واخسر. انا مو على الفلوس. شلون خنقتني؟ انا مو على الفلوس. شو علينا؟ انا على الهبطه مهبط اهلي، الفلوس يولن. ايه حتى انا الفلوس يولن صدق. لا تصدق. لا ماخذين منكم بالعباس. الفلوس يولن. ما يولن. ايه فلوس وسخ دنيا. احمد انت ماخذين الك لو اعطيتهن للمتابعين؟ لا انا متابعين. هسه قول يا الله رجعهن لك. الله يساعدكم. إيه. انتم نشرتوا الخصم، بعد انا ما اقدر اسوي شيء. إيه. الفلوس لكم بيهن شهر ترجعوا لي 4 ملايين. هذا هو عمي. قابلين؟ انا بحيل الله هاي الشهر انا متبخره من البصل. وانا ما موجود في البصل. انا جوز اتمرض. انا مسافر. انا جوز هم مسافر. لا اعطينا شهرين. هسه انا شو شهرين شهرين وارجع لك اياها. شهرين وارجع لك انا. هذا هو؟ هذا هو. شهرين وارجع لي. 200 بشهرين هنا. بعد شهرين راح اشتاق للبصره. طي ماي. طي ماي. طي ماي، لا يطلب شاي. باور. مرة ثانية انا ميت. okay؟ يجيبوني الا جده يقولوا لك سيد ولا اعطي فلوس، ارفع ايدي وانا ميت، ارفع ايدي اعطي فلوس. اذا ما رفعت ايدك. ما تعطي فلوس. يلا اخوي. فهمتني؟ ولك يا حادث يا دنيا احمد ضحك عليكم ام داكم. شلون؟ يقول له والله. ولك صار ماء. بختك انت. ايه بها المتابعين. يعني انا انا بقى اصور ترى، دير بالك تسوي شيء. احمد لا اطلع من طوري. يلا هذا هسه غير اتفقنا بعد شهرين نطي. يلا هذا. عمي عليهم بالعافية. شهرين ارجع لك فلوس سيد. هذا.